أساتذة المؤسسة العلمية أوميغا سيونس، سلام الله عليكم، نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وفي أحسن الأحوال. غادي نشوفوا إن شاء الله طريقة تحويل فيشي باوربوينت إلى فيديو. هنا في هذا الفيشي باوربوينت عندي فيه 4 ديال لي ديابوزيتيف. لا بروميير ديابوزيتيف هي اللي قدامكم فيها لو نون ديال المؤسسة، اي لا دوزيام ديابوزيتيف فيها صورة المؤسسة، لا تروازيام ديابوزيتيف فيها اللوغو المؤسسة، اي لا كاتريام فيها فان. دونك هنا غادي نجي للديابوراما، نجي للديابوراما ناخد انغوجيستري لو ديابوراما، غنمشي كومونسي لونغوجيسترومون او ديبي او عندي ديماري لونغوجيسترومون ا بارتير دو لا ديابوزيتيف اكطويل. دو منيو، المنيو الاول الا خديت المنيو الاول هنا كومونسي لونغوجيسترومون او ديبي، دونك غادي يبدا التسجيل ديال الصوت مع لي ديابوزيتيف ا بارتير من لا بروميير ديابوزيتيف اللي هي لو نون ديال المؤسسة. إلا مشيت للثانية ديماري لونغوجيسترومون ابارتير دو لا ديابوزيتيف اكطويل، غادي يبدا لونغوجيسترومون ابارتير من لا ديابوزيتيف سيليكسيوني. باغ اكزومبل غادي نسيليكسيوني اللوغو، دونك غادي يبدا التسجيل ابتداء من اللوغو، لا غاديش ياخذ لي لا بروميير ولا دوزيام. دونك انا هنا مسيليكسيوني اللوغو، إلا خديت هادي الثانية غادي يبدا التسجيل ابتداء من لا تروازيام ديابوزيتيف حيت هي اللي سيليكسيوني. دونك إلا بغيت نبدا من الأول غادي ناخذ هادي، دونك أنا غناخذ هادي كومونسي لونغوجيسترومون أو ديبي باش يبدا التسجيل من الأول. démarrer l'enregistrement. Donc, هو بدا التسجيل ديالنا l'établissement scientifique Oméga Science collège du lycée. Donc, التسجيل هو خدام. ندوز لا دوزيام ديابوزيتيف فيها ليماج ديال ليكول، لا تروازيام فيها اللوغو ديال المؤسسة، اي فان. هنا سوبوزون الأساتذة الكرام بغيت ندير بوز، كنجي هنا كندير بوز. دونك هادشي اللي كنقول ما غاديش يتسجل في لا فيديو اللي غادي نصوبوه من باوربوينت. دونك الا بغيت ندير بوز نسيت شي حاجه ولا بغيت نزيد شي حاجه او كندير بوز وعاد كنعاود نستأنف الخدمه من بعد. دونك ريبروندر لونغوجيسترومون، ريبروندر باش يمكن لي نعاود نرجع للتسجيل ديال الصوت في لي ديابوزيتيف. دونك فهم ساليت التسجيل نتاع الصوت في لي باج ديابوزيتيف. دونك نرجع نسمع الصوت اللي تسجل. Donc, à voir le tsigil ديالنا l'établissement scientifique Oméga Science collège du lycée. Donc, tsigil à voir خدام. ندوز la deuxième, la troisième فيها اللوغو et fin. هنا supposons الأساتذة الكرام بغيت دونك هو الصوت تسجل في لي ديابوزيتيف. دابا لنفترض اني مثلا نسيت شي حاجه او شي حاجه غلطت فيها او بغيت نبدل، بغيت نزيد شي حاجه مثلا غير في لا تروازيام ديابوزيتيف فين كاين اللوغو ديال المؤسسه. ما غاديش نضطر نعاود كلشي. كنجي لهنا كناخذ هذا التسجيل الصوتي اللي درت كنحيدو، كندير له سوبريمي وكنمشي لانسيرسيون اوديو. الا كان ديجا عندي داك الاوديو اونغيستري في الاورديناتور كنمشي لومبلاسمون ديالو كنجيبو من هنا اوديو سور مون بيسي، او الا كنت غادي نسجل من هنا بلورديناتور ديالي كنجي لهنا اونغيستري الاوديو وكنبدا التسجيل ديال الاوديو. كنكليكي هنا وكنبدا التسجيل ديال الاوديو. دونك هادشي اللي كنقول هي لا موديفيكاسيون جديده في لا تروازيام ديابوزيتيف. اوكي دونك لو سون راه اونغيستري. ساليت كلشي، تاكدت ان الصوت مسجل مع لي ديابوزيتيف. كنجي لهنا الفيشيي كنمشي اونغيستري سو. انا ناخذ سو بي سي هنا باش نحط لو فيشي، باش نحط لا فيديو في البلاصه فين بغيت. كنحطها في لومبلاسمون ديالها. مثلا هنا ها لو نون ديال اوم، ديجا انا راه عندي واحد لو فيشي سميتو اوميغا في البيرو. ونمشي لتيب. دونك هنا تيب فين خصني نبدل ليكستونسيون ديال لو فيشي. هنا لو تيب ديالو باوربوينت بي بي تي اكس. دونك كنجي لهنا وكناخذ فيديو ام بي جي 4 يعني صيغه ديال ام بي 4 وكندير اونغيستري. دونك اونغيستري وكنتسنى كنشوف هنا كرياسيون دو لا فيديو كي كتبدا لا فيديو تكريا. غادي ندير عافاكم بوز باش ما يجيش لا فيديو طويل بزاف اون اتوندون على ما يسالي لا كرياسيون ديال لا فيديو. اذا الاساتذه الكرام كما كتشوفوا دونك سالات لا كرياسيون ديال لا فيديو. غادي نمشي ونشوف لا فيديو في لومبلاسمون فين حطيتو على دوسيي اوميغا. كنجي كنلقى لا فيديو، ها لا فيديو ديالنا نشوفوا داكشي واش تسجل كامل. دونك ها هو بدا التسجيل ديالنا l'établissement scientifique Oméga Science collège du lycée. دونك التسجيل ها هو خدام. ندوز لا دوزيام ديابوزيتيف فيها ليماج ديال ليكول. كليكي هنا وكنبدا التسجيل ديال الاوديو. دونك هادشي اللي كنقول هي لا موديفيكاسيون جديده في لا تروازيام ديابوزيتيف.
فهم. هنا سيبوزون الاساتذه الكرام بغيت ندير بوز، كنجي هنا نورمالمون ريبروندر باش يمكن لي نعاود نرجع للتسجيل ديال الصوت لي ديابوزيتيف. أساتذة الكرام، إذا كان شي تساؤل أنا رهن إشارتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.